بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم أخواننا أخوات متابعي قناة مدونة سامبرو في درس جديد تحت عنوان كيفية حل عدم فتح برامج تطبيقات الويندوز وظهور خطأ 0x6 هذا المشكل ينتج عند تثبيت كل من برامج ذات 32 بت و 64 بت. فالحل هنا يجب تثبيت بعض الأدوات خاصة بمايكروسوفت قصد حل هذا المشكل. أولا نتوجه إلى هذا الموقع. سنقوم بتحميل أداة نت فريمورك رون تايم رين أب كيب. بعد التحميل نقلع هذا البرنامج رين ثم يس. كما تلاحظون فهنا رسالة تقول بأن هذا البرنامج أصلا على الويندوز 10. فالطريقة تعمل على كل من الويندوز 7 8 8.1 و10. أما الخطوة الثانية فهي تحميل وتسطيب برنامج ديريكت إكس. داونلود ثم نقوم بتسطيب هذا البرنامج مرة أخرى. I accept next. نزيل install ping bar ثم next. ننتظر ريتما يتم تسطيب DirectX next ثم next. يتم الآن تثبيت DirectX أو تحديث DirectX runtime. ننتظر قليلا. ثم finish. أما الخطوة الثالثة والأخيرة وهي النقر على في مكان البحث الويندوز ثم نكتب cmd موجه الأوامر بالنقر على الزر الأيمن لين as administrator أو تشغيل كمسؤول yes. هنا نكتب sfc فراغ ثم سلاش و scan now بهذا الشكل. ننتظر ريثما يتم الوصول 100% قصد تحليل نظام الويندوز وتصحيح الأخطاء بشكل عام. كما قلت في أول الدرس فإن خطأ 0x6 أو 0x5 فهي تنتج الخلط بين تثبيت برامج الويندوز التي تحتوي على 32 بيت و 64 بيت. بعد فحص الويندوز عن طريق موجه الأوامر cmd نقوم بإعادة تشغيل الحاسوب. وأتمنى أن يكون هذا هو حل المشكل الخاص بي. إلى هنا إخواني وصلنا إلى نهاية الحلقة. أشكركم على المشاهدة ودمتم دائما في رعاية الله.